بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. كتاب في ساعة. ومعانا اليوم السيرة الشعبية المشهورة علي الزيبق. تقديم خيري عبد الجواد. علي الزيبق. الحياة من غير حكايات والأساطير والخرافات. الناس تعودت على الحكايات وكأنها إنجازات، والمكتبات زاخرة بالحكايات. طبع شاهنامة قبل هذا الزمان في التاسعة بعد 30 من 119 من السنين المسيحية 1839. هكذا كتب على صفحة العنوان الداخلي للكتاب. قدم لهذه الطبعة الروائي جمال الغيطاني رئيس تحرير سلسلة الذخائر في ذلك الوقت، وقد طبعت كاملة في الذخائر على مدى 3 شهور، ابتداء من عدد 11 وعدى العدد 18، 8 أجزاء. وكان لظهورها وقع المفاجأة على القراء والدارسين. رئيس هيئة أصول الثقافة حسين مهران وقتها قرأ الجزء الأول، فاعترض على بعض الجمل الموجودة والمنتشرة في كل أنحاء الليالي. كان من رأيه أنها تخدش الحياء العام، ولا تستطيع الدولة ممثلة في الهيئة أن تتحمل مسؤولية نشرها، فقمت بحذفها ووضعت بدلا منها النقاط حتى نفهم من السياق. ترددت كثيرا قبل الحذف، لكني أدركت أن هذه الجملة هي ما استرعت انتباه رئيس الهيئة، الذي تصور أنه لم يقرأ النص كاملا فقط الصفحات الأولى، وقد أصبحت خالية مما يخدش الحياة الآن. لقد تم نشر النص كاملا إلا من هذه الجملة الوحيدة التي بحذفها أنقذنا النصر نادر والفريد. قد واجهتني مشكلة في هذا النص، فقد كان أحد الأجزاء ناقصا 20 صفحة. وقفت حائرا لا أدري ماذا أفعل، ثم أني عرضت الأمر على دكتور جابر عصفور، فبادر باتصال بمكتبة جامعة القاهرة بحثا عن نسخة أخرى كاملة من هذه الطبعة. كانت المفاجأة أن نسخة دار الكتب هي الوحيدة الموجودة في مصر. كان المشروع أن يتوقف، فلا يمكن نشر أحد الأجزاء وقد فقد منه 20 صفحة. وأنا تذكرت أن مجلة التراث الشعبي العراقية نشرت بعض أجزاء هذه الطبعة في السبعينات، فرجعت إلى مكتبتي الخاصة أجد الحكاية الناقصة منشورة بالكامل في عددين من المجلة، فاستكملت الجزء الناقص. سيرة علي الزيبق المصري. إذا كانت سيرة عنترة بن شداد هي أول السير الشعبية من حيث التسلسل التاريخي وتعريض حقيقة الحياة الاجتماعية لعصر المؤلف المجهول، ونقد روائي للفساد الذي انتشر في أجهزة الحكم، اللي هو علي الزيبق في العصر المملوكي. العصر الجاهلي كان فيه سيرة عنترة، والمماليك علي الزيبق. شطار الليالي. الشطار اللي هم الحرامية السراق بتوع زمان، الشاطر حسن والشاطر علي. وأهم المصادر اللي بيتكلم عليها والمراجع والسيرة. تطلع عند الملك وتحكي له قصتك، فأخذه وسار به إلى الملك، فدخل عليه الوزير جعفر، وبقى الغلام في باب الديوان. فلما دخل جعفر دعا الملك وهو غضبان، فقال: أين الغلام؟ فقال: سيدي في باب العدل والإنصاف. فصاح الملك: يا غلام. فدخل وقبل الأرض، دعا وترجم وترحم وتكتف، فأذن له الملك بالجلوس، فجلس على الأرض وقرأ عشرا من القرآن، وختمه بالفاتحة لسيد المرسلين. فانبسط منه الملك، ثم قال: يا غلام. فقال: لبيك يا أمير المؤمنين. فقال: من أي البلاد أنت؟ إيش جرحك وألقاك في سوق الدجلة؟ فقال: نعم، دي قصة عجيبة، لو كتبت بالإبر على أماق البصر لكانت عبرة لمن يعتبر. ثم قال: يا ملك، أنا من مدينة أصبهان، واسمي أزدشير ابن الملك بابك. فلما قال الغلام عن اسمي، عرفه الملك أنه ملك ابن ملك الفرس، وكان بينه وبين أبيه مودة عظيمة. فعندها نداه رشيد: أهلا وسهلا بابن أخي. وأغرب ما اتفق في هذه السيرة أن الملك هذا الغلام بلغ من العمر 60 سنة ولم يرزق ولدا. فيوما من الأيام كان جالسا بين دولته، إذ قال لهم: دبروا لي حالا، لأني بقيت رجلا كبيرا وليس لي غلام يورث ملكي، وأخاف أن تزول الدولة عن ملوكسان. فقال له: ليس لك إلا التضرع والدعاء إلى الله. قال الراوي: ثم إن الملك لما سمع هذا الكلام قال: لا يكون لك فكرة أن أحصر لك زوجتك والغريم. فالتفت إلى جعفر وقال له: بدي الغريم والمال الذي راح والبنت منك، لأنهم حدث لهم هذه الحالة عند سوقك. فقال: أفندم، هذا يلزم المقدم أحمد الدنف صاحب الدرج. قال الملك: نعم. فطلب أحمد الدنف، فلما حضر قال له الملك: ما سمعت بقصة أزدشير؟
قال نعم. قال الملك مرامي الغريم منك. فقال أحمد هذا مطلوب من جعفر لأنه وزير على كل البلاد. فعندها قال الملك يا جعفر لا تحاول أن هذه العادة حدثت في سوقه. قال أمهلني 3 أيام. وبعد ذلك طلع جعفر وقال لأحمد إكراما لي دور لي وأنا أعطيك ما تريد. قال وجب. وراح إلى قاعة الذعر وأخذ معه كام واحد وصاروا يدوروا يقع لهم كلام. هي موجودة في ألف ليلة وليلة. طبعا الطبعة طبعتها. يا كلاب فكان أحسن حالا عبق البنج عليهم تبنجوا جميعا. فدخل على العزيز وقال له تستاهل حيث أنك سمعت كلام الأنزال. فقال العزيز من تكون؟ فقال ما دونها إلا حسن رأس الغول، إلا حسن رأس الغول. فقال العزيز أرجعني إلى سرايتي وعليك الأمان. فأرجعه إلى السرايا ورجع إلى الأعجام. وكان السبب أن ألفان كسرى يوما من الأيام هو الديوان تحسر. قال فقالوا لأي شيء نتحسر؟ قال الملك كنا سابقا نأخذ خراجا من المسلمين فأرسلوا عيارا من عندهم فنزل علي وهددني بالقتل. فحلفت له بمينا أن أرفع عنهم الخراج، يمينا أن أرفع عنهم الخراج. وبعدها أخذوا ابنتي. فلو كان عندي عيار كان جاب لي القان بتاع العرب وأخذت ثأري. فقام واحد من جماعته قال له عبد النار وهو من الأشقياء الكبار. فأخذ جماعته وكان عندهم 40 طمار. وقال أنا ذاهب إلى بغداد وأجيب لك قان العرب وعياريه. فقال له الملك أخاف عليك يقتلوك. فقال عبد النار لا تخف علي. ثم سافر وجماعته قاصدين بغداد. نعم الحظ على هذا العجل. وأما علي فأنا قال له أمه إن صلاح لعب على مرادي وأوريه أيادي الرجال. وقام ليس صفة غلام وراح إلى قام لبس صفة غلام وراح إلى بيت صلاح وقت المغرب أن إلى العشي. وكان اسمه الحاج محمد. وكان فلما نظر على وجهه خدمة عنده وخلاه وذهب إلى الحمام. وأما عليه فأنه لما راح الحاج محمد حط في كل طنجرة رطرين ملح فوق لحم العجل وأخذ معه صندوق الدراهم وراح وكتب ورقة أنه ما فعل هذا الفعل إلا صاحب العجل بده حق عجله ويقول لك يا صلاح اوعى وخلي بالك. وكان هذا الطباخ بتاع صلاح. فراجع على بعد حصة إلى القاعة يسمعهم يقولوا هذه الليلة الحظ. فرجع على لبس زي بنت وراح وقف جنب القاعة كأخيه من عند صلاح. فرأى هذه البنت فقال لها من أنت؟ فقالت أنا بنت الشيخ القليوبي ومقصود أبي يزوجني ابن عمي وأنا ما أريده لأنه بشع المنظر. تركب النوق وتمشي 5 أيام تظهر لك نار تأخذ من هذه الأحجار التي أخرجناهم ترمي على النار تطفي وبعد ذلك يخرج عليك سباع كذلك ترميهم بالأحجار يروح عنك. وبعده فإنك تمشي 5 أيام يظهر لك ماء حط عليه الذي يبقى معك من الأحجار ينشف. وبعده تنظر بحرا من الزئبق حط هذا اللجام فيأتيك جواد تركبه تقطع بكم البحر وتتركوا النوق إلى أن تطلعوا من البحر تنظروا جبلا شاهقا تصعدوا عليه وتروا عين الفوارة تحت الجبل ويقال له طوير المنابر والمناير. ولكن هذه العين اسمها عين الفوارة ماؤها قليل عمال يغلي وضارب شعاعها إلى الجو كأنه دخان. وهذا ما عندي لك من الوصية. فقامت دليلة المحتالة صرت الحوايج ورفعتهم صرت الحواجب ورفعتهم وقالت له اقعد لأنها عمالة تعمل لك غدا. فقال لها ما يقضى؟ فقالت لا يمكن لأنه من زار حيا ولم يضيفه كأنه زار مقبرة. وراحت إلى الحرمة قالت لها يا بنتي ابني جاء والآن يطلع لعندك ولكن هؤلاء أهل الله أهل زهد يمكن أن يرى هذا المصاغ فلا يكبسك عندي تقلعيهم وأخذيهم ولكي وبعد يقرأ لكي تعودي تلبسيهم. فقامت فقلعتهم وأعطتهم إلى دليلة وراحت دليلة فتحت باب الدار وصارت تنظر هل أحد يراها أم لا. وإذا بعلي الزئبق مقبل. فلما نظرته دليلة رجفت شعر
قلبها منه وقالت له يا أبو المروءة، وضربت يدها في حزامه وصارت تبكي. وقيل ليش عمالة تبكي؟ قالت لي بنت ما غيرها. نصبت على ده ونصبت على ده. وهي تحبك ومن شدة المحبة، مرضت نحو شهرين وهي تقول يا علي من نظر يا علي، ومات وأنا ما لي عين آجي أقول لك عن هذا الأمر، وله الحمد أنا الآن نظرتك وأنا في عرض فاطمة تجبر خاطري. فقالت الحرمة ابني متخلف ويده يطلع لعندك فلا تكلميه حتى أنه يكلمك، وإذا ما أنا أطلع عنده أدعه يكتب حجاب. ورجعت لعلي الزيب وقالت له ترجاك أن تضع سلاحك وتضع عندها لأن نجمها خفيف ترتع من أي شيء. فقال علي وقلع سلاحه. خذت من دي ذهبها ومن ده سلاحه، وضع عليه الديوان. فقالت له لا تكلمها حتى تكلمك هي. ثم أنه طلع إلى عند الحرمة وقعد من غير كلام. فقالت في بلاك أنه مكذوب، وأما دليل فأنها أخذت جميع الأغراض وضعتهم في دكان واحد عطار، وراحت على دكان الصياغ وأخذت جميع الخام الذي في المصبغة. وإذا مقبل رجل حمار ومعه حمار، وكان هذا الحمار عند الصباغ لباس لأجل يصبغه، فنادى أين الحاج قاسم. المهم إيه، هتاخد كل حاجة وتضحك عليهم. قالت فاطمة الله يسهل على الجميع. راح عليه وقرأ الفاتحة للسيدة، وتذكر صفة قراد ولبس طرطور بأذناب وثعالب، وركب حمار وأخذ معه ما يحتاج إليه. القصة هنا برضو الطبعة مش مريحة، الفواصل على بعض. وهي دي طبعة الهيئة العامة للثقافة عشان كانوا بيوفروا. عليه خنزير ملفوف. فقال السريس فنزلت الأرض ورأى زينب وعليها بدلة عظيمة وهي كأنها البدر، فلما نظرها علي وقع عندها واستحيا ووضع يديه على خصرها، فانقلبت إلى الجانب الثاني وصار يشد البدلة. خلص نفسه وضع يده أربعين يوما، لأن بلادنا صار لها محاصرة 5 أشهر. فأمر الملك أن تزين البلد 40 يوما تمام. فزينوا أصبهان العجم. وكان أزدشير أخلى سرايا للمقدم علي. فعند المسا اجتمع صمصام مع علي وقال له قصدك تروح إلى محلك وإلا تقيم عندهم؟ قال علي حلف أزدشير أن أقيم 40 يوم حتى تنقضي الزينة. فقال صمصام يا سيدي لا مانع. قال أما من خصوص أختي سيسان أبقى أقول لها أخوك ما سيبني. فقال صمصام ما هذا الغدر يا سيدي، عندما نحن الجان من السنة إلى السنة، لنا نومة ننامها كل واحد نومته على حسب حاله، ناس 7 أيام وناس يناموا. طبعا ايه علي الزيب هنا مش ممتعة بصراحة زي ما ايه كنا بنقراها في 1000 ليلة وليلة. المهم دليل المحتلة ديت ايه تعمل مقلب هنا ومقلب هنا، وبيسموه ايه علي المصري لما طلع الديوان مع عمه أحمد الدنف عملت فيه مقلب له اسم في القصة دي. وصبيان قبلوا الأرض بين يدي الخليفة أحمد الدنفي. هذا علي الزيبق المصري رئيس فتيان مصر وهو أول صبياني. فلما رأى الخليفة أحبه لكونه رأى الشجاعة لائحة بين عينيه تشهد له لا عليه. فقام علي ورمى دماغ اليهودي بين يدي الخليفة. قال له عدوك مثل هذا يا أمير المؤمنين؟ فقال له الخليفة دماغ من هذا؟ فقال له دماغ عذرة اليهودي. فقال الخليفة ومن قتله؟ فحكى له عن المصري ما جرى من الأول الآخر. فقال الخليفة ما ظننت أنك قتلته لأنه كان ساحر. فقال يا أمير المؤمنين أقدرني ربي على قتله. فأرسل الخليفة الوالي إلى القصر فرأى اليهودي بلا رأس، فأخذوه في تابوت وأحضروه بين يدي الخليفة فأمر بحرقه. وإذا بقمر بنت اليهودي أقبلت وقبلت الأرض بين يدي الخليفة، علمته بأنها ابنة عذرا اليهودي وأنها أسلمت، ثم جددت إسلامها بين يدي الخليفة. وقالت له أنت سياق علي الشاطر علي الزيبق المصري أن يتزوجني، ووكلت الخليفة في زواجها. أهم المصادر خير عبد الجواد 800 قرش يعني ب8 جنيه السنة اللي نزل فيها الكتاب. شكرا.